طبعا اليوم نحاول نكسر الروتين ونصور لكم فيديو بالليل. شوفوا الاجواء، هاي الاجواء حلوه واللطيفه مع النجوم. هسه شو نسوي؟ نجي نفحص البيض مال الدجاجه الكاركه. تعالوا وياي. تغير مو كله بالنهار. بسم الله. طبعا انا مشنج اليوم متمرن. شوف هنا هاي نايمه. شو نسوي؟ خلينا نشيلك عيني. يا الله، يلا بس نفحص ورجع، بس نفحص ورجع. تعالي هناك. هاي وين وقعت البيضة؟ هذا البيض قدامكم اخوان. هسه راح نفحص على كيفنا. ها اول وحدة، اول وحدة شادة نرجعها. ثانية هذا العنكبوت بارز شادة ما شاء الله.